هنا تعال جاي. ترى ما احب الصور وما احب احد يشوف الصور. ادري بيك. شوف الخيرات، شوف شوف. ما شاء الله ما شاء الله. هذا الرمان العراقي. شوفه ولا تذوقه. هذا رمان طبر سيد جواد ناحية العباسية. شوف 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 شوف. انا جديد الله يستر عليهن. الطماط مالتني سبحان الله. هذا النخل البرحي، هذا النخل البرحي، هذا النخل البرحي، لان برحيات اثنين جبت من البصرة للزبون. هذا من البصرة، عندي صديق بالسيبه هناك مقابل عبادان، جبت من عنده الله يذكره بالخير. محمد زيتون مو؟ ما والله قلنا زيتون صلى على محمد. أول مرة أشوفه والله، تو محمل هذا. لا زيتون. النيش صغار. عربيها. شوية شوية.